अंसारी सुफियान कश्मीरी को दावत पेश देता हूँ। मौसूफ आएँ और अपनी खुदादाद खुशनुमा आवाज़ में बाहर से किफ़ियात आयात कुरानिया से सामईन के कुलूब को मुअत्तर फरमाएँ। इस शेर के साथ सुनाओ नग़्म-ए कुरान कि हम बेदार हो जाएं। सुनाओ नग़्म-ए कुरान कि हम बेदार हो जाएं, अंधेरों से निकल कर साहिब अनवार हो जाएं। أنا أقرأ برواية حفص عن الإمام عاصم الكوفي من طريق أبي الحسن الهاشمي عن أبي محمد عبيد بن صباح من كتاب الشاطبية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. ये 4 ही थे। يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه. أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده. ما شاء الله.
إليه مرجعكم جميعا وعد الله حقا إنه يبدأ الخلق ثم يعيده. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. ما شاء الله. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين. ما شاء الله. لتعلموا عدد السنين والحساب. ما خلق الله ذلك إلا بالحق. يفصل الآيات لقوم يعلمون. هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين. ما شاء الله. والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب.
إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون لآيات لقوم إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها ما شاء الله واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك ما شاء الله أحسنت دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام ما شاء الله إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. ما شاء الله. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء
قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. هو الذي جعلكم خلائف في الأرض فمن كفر فعليه كفره ولا يزيد الكافرين كفرهم عند ربهم إلا مقتا ولا يزيد الكافرين كفرهم إلا خسارا. قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا. إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم. ما شاء الله. قرأ الشافعي بها على المنفذ وقرأ على ابن غلام الفرس وقرأ على ابن داود سليمان بن النجاح وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن مقبول وقرأ بها على أبي الحسن الهاشمي وقرأ بها على العشماني وقرأ بها على أبي محمد عبيد بن صباح وقرأ بها على